من جلسة هامشية إلى تقليد سنوي. في هذه البقعة وأمام إحدى المقاهي الشعبية في مدينة المكلا يجلس الحاج محمد صالح باوزير برفقة أولاده وأحفاده، يجتمعون ويتبادلون أطراف الحديث. يميز جلستهم هذه أكلة شعبية حضرمية تسمى الباخمري، اعتادوا على تناولها في الصباح ومنذ سنوات. اليوم جينا وما شاء الله أنا وعيالي وعيال أخواني وجماعتي كلهم جينا هنا على أساس نهار العيد ناخذ باخمري ونجلس بسط على قولهم، نسعق الريقة قول البلاد، ونجلس نتونس وقال لك قال وهذه صلة بين الناس. هكذا بدأت المكلا يومها. إنها فعالية اليوم الحضرمي للباخمري. مذاقها اللذيذ وشكلها الجذاب جعل عشاقها يتهافتون عليها وبهذا الكم الكبير. طبعا احنا جينا من مناطق بعيده من فوة عشان نحضر الجمعه الحلوه واللمه مع الاصحاب اللي ما نشوفهم الا خلال سنه كامله، يحضرون الاحباب والاصحاب من مناطق بعيده من فوة، يمكن من الوادي، من مناطق بعيده عشان يحضرون ده. طبعا يبدوه من الساعه 5، من الساعه 5:30 نحضر. اصحابنا جو من 4:30 عشان يشترون باخمري، نحن ما قدرنا نشتري باخمري حضرمي. طبعا هذه باخمري هذا يعتبر الاكله الشعبيه الرائعه الجميله التي يعني اكثر اهل حضرموت ياكلونها في كل صباح. في كل صباح تجد كل حضرمي يبدا فطوره بحبات هذه الباخمري. يوم الباخمري الصراحه فعليا يعني رايه يعني، ويوم يعني العيد يعني الصراحه مناسبه عظيمه الصراحه يعني، وفعليا الصراحه رايه يعني. هذا يوم يعتبر يعني اليوم يعني رايه يعني. ومن كثر الزحمه من ابناء المكلا هنا يمكن نص الجمهور داخل الموجودين هنا ما حصلوا باخمري من كثر الزحمات. والصراحه نحن نستمتع بالاجواء هذه ونشوف الاخوه والاصحاب والحبايب وان شاء الله يجمعنا كل سنه ان شاء الله بصحه وعافيه. هذه الفعاليه تنظمها مبادره لقيا الشبابيه كتقليد سنوي في ثاني ايام عيد الفطر المبارك. الكوميديا والفن والانشطه الترفيهيه لم تغب في التجمع الشبابي الحضرمي، فإلى كونها مناسبة لتناول الباخمري هي أيضا موعدا للقاء الأصدقاء والأحبة. لقناة الغد المشرق محسن بالبحيث، المكلا.